ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: Subscribe، like، comment، favorite. Bon الخوت، هذا ما كان هذا النهار. تهلا بيكم. عارف فين راه مشى يقضي شي غرض مع السبيد ديالو. هنايا هذه هي احسن بلاصة انا عندي هنايا، هذه هي البلاصة فاش كنترولاكسا، هذه هي البلاصة فاش كنحيد stress هنايا، relax max without facts and without tax. So bon، الهضرة اللي بغيت نقول لكم اليوم هي على وديت ال point cards. ال point cards، حنا كنحاولوا نشاركوكم الحاجة الكبيرة والصغيره، بغيناكم تعرفوها. بالنسبة للناس، surtout هذا الشيء ديال les point cards بالنسبة للناس اللي راهم عايشين في اليابان. Bon، غنبداو بال point card الاولى، هي هذه ديال Tokyu Hotels Comfort Member. كما كتشوفوا، هاد la carte هادي هي ديال واحد لوطيل، كتولي عندهم member، donc بلا ما تحتاج تمشي لل Booking، بلا ما تحتاج تعيط عليهم، هذاك الشيء غا par سميتو، كتمشي على ال website ديالهم، كتكتب الرقم التسلسلي ديالك وكيعطيوك احسن غرف ديالهم وبثمن مناسب. ما كيحطوكش مع standard، كيحطوك مع شي حاجة كتكون confortable، وانت كتجلس كل ليلة كتاخذ فيها واحد ال 20 ولا ما عرف شحال من point. المهم انت ما عندك، انت كتجلس معاهم زايد و les points كيتجمعوا لك، شي نهار تجلس معاك ليلة for free غا ب les points اللي راك جامع. الاخرى هذه members card حتى هي ديال الكاراوكي، بقى تغني في دوك الشومبرات ديالهم. هاد ال one point، هادي one point، هادي كتخدم اسيدي في JASCO وكتخدم في هذا في AEON وفي ماكس فاليو. هادي ال plan ديالها انك تقديت التقديه ديال السيمانه، الخضرة وداك الشيء، المهم السلعه، كل 200 ين، كل 200 ين عندك un point فيها. هذا انا نعاود لكم واحد ال plan شنو درت ليه. هاد la carte هادي جات هادي شي 3 سنين، 3 سنين هادي باش so هادي خدمت بها 3 سنين كامله، ما قصها ما والو، كنجمع فيها les points كاملين، les points، les points، les points، les points، les points. تندز ديك 3 ans هادي، الشهرين هادي بحال هكذايا عاد استخدمتها. شحال من point لقيت فيها؟ لقيت فيها قول سيدي واصله لديك اش غنقول لكم، راه واصله ما نعرف شي كدا 20000 point، راه شي 20000 point، راه بحال كتقول راه واصله شي 2000 درهم بحال هكذا. عرفتي شنو درت ليه؟ هذيك خليتها حتى لواحد النهار، مشيت دخلت ليهم تقديت داكشي كامل ديال السيمانة الاولى، السيمانة الجوجه، تقريبا شهر كامل تقديتو غا من les points وبخير عيش la vie. المهم حتى هذه تهلاو ديروها، ما تنساوهاش. هذه حتى هي هذه ePrice، هذه ePrice، هذه فيها العدس، فيها اللوبيا، فيها العطريه، فيها شي حوايج اللي ما كي ديال العالم كامل، ماشي العالم كامل، bon العطريه وداك الشيء، حاجة كسكسو، المهم شي لعيبات ما كتلقاهمش في les supermarchés عاديين، هذا ePrice هذا كيكون فيه. حنا جينا لهادي، هادي Ponta Card. كما كتشوفوا Ponta Card هادي سيدي كتخدم سيدي في Shell، station ديال Shell كما كتشوفوا هنايا، وكتخدم في ال rental DVD الا بغيت تكري شي DVD باش تفرج ليه، وحتى هي كتخدم في Lawson. Lawson حتى هي كتجمع فيها les points، حيت قديتي حاجة وحده كيعطوك فيها un point. هذه انا نعاود لكم واحد القصة وقعت لي معاها، الموت ديال الضحك، عتقاتني هذه في الليل. شتي شنو وقع ليا واحد الليله؟ المهم كان عندي واحد الغرض في ناها، ناها شوية بعيده، هذه 3 سنين هذه، كنت عايش في ناغو، وقول عندي واحد ساعتين ديال المكانة ديال الطريق، المهم فيها شي 60 كيلومتر بحال هكذا. المهم درت قضيت هذاك الغرض، وصلت هذيك ال 11 ونص هكاك الليل، لقيت الغاز ما بقاش، ما بقاليش المازوت في الطوموبيل. اش ندير ما ندير؟ مشيت لل ATM. ال ATM مع ديك في ال week-end كيتسدوا بكري، راه كتلقاها محلولة ولا باش تيري فلوس ما ممنوع، ما يخرجوا لك والو. عرفتي شنو وقع ليا؟ بقيت كنشوف كنشوف كنشوف، ما ندير ما ندير، نعيط على ال dépannage، نعيط على فلان، ندير فلان، قلت بلا ما ندير الضجيج غادي نقلب على station ديال Shell، غادي نمشي لعندهم، غادي ندير ال plein، غادي نشوف شحال من point عندي، وهاد بديك le point غادي نخلص هذاك الشيء. فعلا درت 4000 ديال اليان، عطاتني plein ديال المازوت. صافي، في les points لقيت فيها شي 5000 وشي حاجة بحال هكذايا، عطيناهم 4000 ديال اليان، 4000 نقطة قطعوها لنا من هذاك الشيء، الرب بخير. اما كان ما كانتش هادي وكان راه حنا راه ناعسين، بقينا ناعسين في الطوموبيل كنتسناو ال dépannage يجي يهزنا. المهم هذه الاخرى ENEOS Card، تاع ENEOS، هذه انا نعاود لكم plan ديالها. هذه ENEOS، ENEOS حتى هي gas station، ولكن هذه T Card. City Card هذه تستخدمها في Family Mart، تستخدمها في Sport Depot، تستخدمها في واحد المحلات ديال الحوايج، وتستخدمها في ENEOS و Family Mart. هذه انا نقول لكم واحد ال plan عاوتاني وقع لي مع هذه باش كنت باغي نمشي للمغرب. ما المهم اللي انا les points كامل، les points card كاملين درتهم، ما كنقيسهم ما والو، كنخلي داكشي يتجمع يتجمع. حتى هذه la même chose، داكشي اللي درت ليها خليت تنجمعوا les points حتى كنت باغي ننزل المغرب. مشيت مع ديك الساعة مع انا اوكيناوا كيكون تقريبا العام كامل كتلقى شوية البروديه، ما كاينش كاع داك البرد البرد البرد. المهم كنت باغي ننزل المغرب، donc خاصني شي حوايج، خاصني ال Heattech، خاصني جاكيطات، المهم باش نكالي البرد تما اللي في المغرب. دخلت لهذاك الشو، داك ال centre ديال الحوايج، دخلت لعندهم، بقيت غا كنتقدى في الحوايج، غنتقدى في الحوايج، غنتقدى في الحوايج. بقيت كنتقدى جويكيطات، ال Heattech. ال Heattech هو واحد التيشيرت كيتلبسو تحت كيسخنوا بالمزيان. المهم هذاك شريت واحد السبرديلات واعرين في شكل، المهم سريولات، داكشي العناية التامه. دخلت لعندهم، قالوا لك اسيدي واش عندك T-points؟ قلت لهم ما هي، عطيتها لهم. قال لي يا سيدي راه طايحة عندك شي 15000، شي 15000 د الين، قول ديك 1000 درهم بحال هكذاك، 1000 درهم قل. قلت له شوف محمد لي اماكازاكي معاك، محمد لي فريقي، داكشي كامل اخويا قطعوا من les points. بقى كيدير فيا ديك ديالها، قلت له قطع من les points، ما خلصينش درهم تعبير ولا فهمتي. هما راه فوق ما كتمشي عندهم هو كيقول لك اعطيني les points card باش نعطيك les points، فهمتي. هذا هو ال plan. هذه حتى هي l'hôtel، واحد l'hôtel حتى هي نفس ال système، Comfort member، داك التخربيق كامل، club member. المهم هذاك الشيء حتى هذا la même chose، same thing. حتى هذه حتى هي واحد l'hôtel، same thing. الهضرة اللي بغيت نقول لكم الدراري هي انك انت فاش كتدخل للمحل Lawson ولا سميتو، راه كيقول لك عطينا T-point card، لا عطينا point card باش اسيدي حنا ديك الحاجة اللي تقديتي قرعه ديال الماء كيعطيوك un point فيها، تقديتي قهوة كيعطيوك un point فيها. المهم ما كاينش مشكل، غير واحد القضية ما عندكش فاش تدخل لعندهم اي محل كما بغى يكون يقول لك واش عندك ال point card؟ كتقول له لا، كتقول له باغي نصوب الله يرحم الوالدين. هو شنو كيدير؟ كيعطيك ال point card كما هادي، فين راه اي ما كثرتهم بقاو كيتلفوا ليا، كيعطيوك بحال هادي ومن بعد كتدخل سميتو ال website ديالها، واش كدير؟ كدير السمية ديالك، كدير l'adresse ديالك، وكتهز هذا الرقم التسلسلي اللي راه هنايا، كتهز هذا الرقم التسلسلي كامل وكتحطو. ديك الساعات كتولي انت déjà enregistré معاهم، ويمكن لك تجمع les points ويمكن لك تستخدمهم. Bon خوت، هذا ما كان هذا النهار هذايا، وكما قلت لكم ما تعكزوش. دخلتي لهذا المحل شد la carte عندهم، دخلتي لهذا شد la carte عندهم. ما تعرفش شكون سايق في الطريق ولا باغي دير shopping ولا شي حاجة واقفة عليها، لقيتي Family Mart قدام، عندي T-point card، نمشي ندخل تما، عندي les points. لقيتي Lawson في الطريق ديالك، هي هذيك، وقف في Lawson، قول له ها رنا سيدي قرعه الماء، رنا سيدي قهوه، اعطيه T-point card. المهم دير داكشي كامل باش نتايا ما تبقاش حاصل، فهمتي، ما تعرف شنو غادي تجيب لك ليا. المهم الخوت هادشي اللي كاين هذا النهار، داز نهار زوين مع تالابيكو. وما تنساوش الا كنتي انت ولا نتايا اول مرة كتفرجي في هاد la chaîne هادي، ما تنساش تهبط لتحت غادي دير subscribe ودير لنا commentaire وال j'aime. يلا الخوت، تهلاو ليا في روسكم. Yeah.